Bonjour mes amis, les élèves de deuxième année collégiale internationale, et merci de me rejoindre dans cet épisode dans lequel on va continuer à expliquer la leçon de la reproduction chez les plantes. Donc nous avons parlé les deux premières parties, la reproduction sexuée chez les plantes à fleurs, نباتات زهرية. وشفنا بلي هاد النباتات كيفاش كيتولدوا هما par la fleur. علاش la fleur؟ Parce que فيها les organes mâles et les organes femelles. Les organes mâles هما les étamines, les organes femelles هما le pistil. وشفنا أن هاد l'étamine كينتج les graines de pollen اللي فيهم le gamète mâle. Le pistil فيه l'ovaire اللي في الداخل ديالو les ovules في الداخل ديالها les gamètes femelles. وقلنا بأن باش توقع لا ريبرودكسيون خاص لو غاميت مال يتلاقى مع لو غاميت فيميل. دونك سميت هاد العمليه لا فيكونداسيون. وإن قلنا قبل لا فيكونداسيون تيكونوا لي زانسيكت مع لوم مع هاد لي بولينيزاتور تيديروا لا بولينيزاسيون، تيجيبوا لي غان دو بولان وتيحطوه في لو بيستيل. دونك ملي كيحطوه هذاك لو غان دو بولان الجيرم تينبت في لو ستيغمات وتيبان عنده ان توب بولينيك. هاد لو توب تيهبط l'ovaire. علاش يهبط l'ovaire؟ il s'enfonce قلنا باش يدي معاه لي غاميت مال باش يتلاقاو مع لي غاميت فيميل وتوقع لا فيكونداسيون. دونك هاد لا فيكونداسيون توجور après la fécondation l'ovaire كيتحول الى ان فخوي، و لو فخوي في الداخل ديالو كاينين لي غران تنشدو ديك لي غران وتنزرعوهم وتيعطيونا دوطخ بلونط. دونك هادو هو كيفاش كيكون التولد عند لي بلونط ا فلور. ولكن دابا نهضروا على لي بلونط سون فلور. داكور؟ كيفاش كيديروا لا ريبرودكسيون سيكسويل. Donc les plantes sans fleurs sont des plantes qui n'ont ni fleurs ni graines. هاد لي بلونط سون فلور اللي ما عندهمش الزهور، ما عندهمش هما لي فلور وما عندهمش لي غرين، ما عندهمش البذور. Elles présentent un groupe varié. Donc كاينين بزاف ديال لي بلونط اللي هما sans fleurs. كاين مثلا لي فوجير، لي موس، لي زالك et les كاين. Donc هادو كاملين ce sont des types ديال لي بلونط sans fleurs. داكور؟ ناخذ واحد فيهم ونشوفوا كيفاش كيتولد بطريقه اللي هي جنسيه. دونك اكزامبل غناخذوا une plante sans fleurs اللي هي le polypode. C'est un type de fougère. دونك الفوجير هما السرخاسيات وهذا الخنشار كيتسمى الخنشار. Donc les polypodes c'est une fougère se développant dans les zones ombres et humides. Donc هذا كنلقاوه في المناطق المظلمه وفي المناطق الرطبه. داكوغ بحال الشكل ديالو هكا داير. سميت هاد النبته سي ان بوليبود. شكون هو لو بوليبود؟ واحد النوع من لي فوجير. فين تلقاوه؟ في لي زون مناطق المظلمه والرطبه. داكوغ تري بيان. دونك le polypode كيفاش داير؟ c'est une plante terrestre constituée de racines. هي واحد النبته فيها لي غاسين. شكون هما لي غاسين؟ هما الجذور. وفيها واحد لا تيج سوتيران، فيها واحد الساق اللي هي تحت الارض سوتيران. هاد الساق كتسمى لو ريزوم. داكوغ؟ اي فيها لي فوي فير. هما كي كتشوفوا الوراق ديالها تيكونوا فير. داكوغ؟ كي كنشوفوا لي فوي ديالها هادي سي اون فوي. داكوغ؟ كي كنشوفوها الي ديكوبي اون لوب. هادي كوا ورقه واحده مقسمه لبزاف ديال لي لوب، لو فصوص كنقولوا. داكوغ؟ plusieurs lobes. عندها لوب من هاد الجي ولوب من هاد الجي. دونك sur chaque lobe on trouve des amas de sporanges. كل ورقه داكوغ مقطعه لبزاف ديال لي لوب، وكل لوب تيلقاو فيه بزاف ديال هادو لي زعما مجموعه من لي سبورانج. داكوغ؟ اكياس بوريه بزاف تلقاو في التحت ديال لا فوي. الوجه السفلي ديال لا فوي كنلقاو فيها هادو سميت هادو سو سون دي سبورانج مجموعين على شكل اما. داكوغ؟ sont déposés de part et d'autre part de ligne centrale. دونك تتكون عندنا في لا فوي واحد السطر هنا سونترال، من هاد الجهه ومن هاد الجهه تلقاو دي سبورانج مجموعين على شكل اما. داكوغ؟ تري بيان. دونك لو بوليبود قلنا سي اون بلونت اللي كتعيش في المناطق الرطبه humide. هاد لا بلونت شنو فيها؟ فيها لي تيج، لي غاسين اي لي فوي. لا تيج ديالها كتكون
تحت الارض كتسمى اون تيج سوتوغان وعندها لي فوي الوراق ولكن لي فوي ديالها كي دايرين ils sont découpés مقطعين على شكل فصوص لوب. هذا سي ان لوب. كل لوب اش كنلقاو في التحت ديالو تنلقاو دي سبورونج. هاد لي سبورونج ils sont déposés de part et d'autre part d'une ligne. كاين بيناتهم واحد الخط سنترال كنلقاو في هاد الجهه وفي هاد الجهه. داكور دونك كاين لو رول ديال لي سبورونج. اش كيديروا هاد لي سبورونج عند هاد لي polypodes. Donc si on prend la production de spores et leur germination. Donc, nous avons ici les structures anatomiques responsables de la reproduction sexuelle chez les polypodes. Les polypodes كيفاش كيتوالد جنسيا par هادشي. اش كيوقع؟ تكون عندنا une polypode jeune عندها le rhizome قلنا c'est une tige souterraine. هي واحد الساق تحت أرضية. Donc عندنا هاد لا بلانت هادي c'est une feuille. قلنا اش كنلقاو في لا فوي هذه كامله فوي تلقاو فيها دي لوب فصوص كل فاس في التحت ديالو تيكون عامر باش بهذه vous avez ici face antérieure de la feuille d'un polypode اش كنلقاو فيها تلقاو فيها دي زاما دو سبورونج تلقاو فيها بزاف ديال الاكياس بوغيه. ها هي كل كيس شنو كيدير سي ان سبورونج هذا فيه بلوزيور سبور. داكور دونك هادو هما لي سبور. Vous avez ici un sporange, d'accord? Mais qui est tel qui rejoint le spore. Donc, la figure 3 représente sporange vu au microscope. Les spores qu'ils contiennent s'échappent et sont dispersés par le vent. Donc, ملي هاد لو سبور تيكبروا تيولي ناضج تيخرجوا منه دي سبور. هاد لي سبور تيديهم لو فون. D'accord? Très bien. إذا باش كيتولدوا هاد لي بلانت par les spores. Donc, تبع معايا. Chaque sporange s'ouvre à maturité. ملي ان سبور ها هو لو سبور. دونك هنا شوف معايا مزيان. هادي مجموعة. Ce sont des amas de sporange. بزاف ديال لي سبورانج كيتجمعوا على شكل اما. فين تلقاو لي سبورانج في لا فاس انتيريور في الوجه السفلي ديال لا فوي. اش بلاصه في لا فوي؟ كل لوب كل فاس تلقاو فيها هادي. داكور؟ دونك ملي تيولي غير واحد فيهم هنا تيولي ماتور تيولي ناضج اش كيدير تيتحل يسوفر ملي تتوقع لوفيرتور ديالو اي ليبر دي ديزين دو سبور تيخرج بلوزيور سبور. اش كيوقع لي سبور تيديهم لو فون وفين تيديهم لو فون تيحطهم في التربه. دونك لي سبور ملي تيلقاو دي كونديسيون فافورابل كوم لا تمبيراتور لو لوميديتي اش كيوقع لهم الجيرم تنبت وملي كتنبت كتعطينا دي بيتي بلانت تتسمى لي بروتال. كتعطينا نبات جديد صغير كيتسمى لي بروتال. داكور تري بيان. شنو كاين في هاد لو بروتال؟ لا فيكونداسيون اي لا نيسونس دون نوفيل فوجير. شوف واش كيوقع. دونك فوز افي ايسي بروتال واحد النبته صغيره منين جايه هادي؟ جايه من لا جيرميناسيون ديال لو سبور. Si on prend le protal, اش كنلقاو فيه؟ تلقاو فيه les organes mâles et les organes femelles. Les organes mâles اش تينتجو les spermatozoïdes. Et les organes femelles تينتجو les gamètes femelles. اللي هما les zoosphères. D'accord? Donc lorsque le protal mature, ملي تيولي البروتال ناضج porte à la fois des organes mâles et des organes femelles qui produisent respectivement les gamètes mâles et les gamètes femelles. Donc هنا ملي كينبت لو سبور تتخرج منه هادي لا بروتال. هاد لا بروتال ملي كتكبر وكتولي ناضجه تيكون عندها لي زورغان مال et les organes femelles. Les organes mâles تيبرودويو لينا les gamètes mâles اللي هما les spermatozoïdes. و les organes femelles كيبرودويو تينتجو لينا لي gamètes femelles ولا كيتسموا لي zoosphères. باش يوقع توالد خص هاد لو gamète mâle يتلاقى مع لو gamète femelle. دونك اش كيوقع؟ à maturité les organes mâles libèrent les spermatozoïdes qui nagent dans l'eau pour rejoindre les zoosphères. C'est la fécondation. Après, la fécondation aboutit à la formation d'une cellule œuf
que se développe pour donner une nouvelle fougère. نرجع باش نشرحو. هاد لا بروتال تتكون هي ملي لو سبور كينبت وكيعطينا البروتال. هاد البروتال تتكون في التربه. ملي تضرب الشتاء ولا هاد البروتال كاينه في الماء اش كيوقع؟ ملي كتولي ناضجه هاد لو بروتال لورغان مال ديالو اللي هو اونتيريدي اش كيليبيري؟ تيليبيري لي سبرماتوزويد في الماء. شتو هادو محلول. ملي تيليبيرون في الماء تيناجيو تسبح في الماء باش تمشي عند لورغان فيميل. اش كاين في الداخل ديال لورغان فيميل؟ كاين لي زوفول ولا لي زوسفير. اش كاين في الداخل ديال لي زوسفير؟ كاين لو غاميت فيميل وتيتلاقاو مع لو غاميت فيميل. دونك الا خدينا حنا غير واحد الفاس، غير واحد لا فوي فيها بزاف ديال لي سبورونج. هاد لي سبورونج كينجيو لنا بزاف ديال لي سبور. دونك الا نجيو لنا بزاف كل سبور يقدر يعطينا نبته واحده اخرى جديده. دونك لي بلونط سون فلور هما كتار بزاف لحقاش غير اون سول فوي تلقاو فيها بزاف ديال لي سبورونج اللي غادي يقدروا لنا ينتجوا لنا بزاف ديال لي سبور، وكل سبور يعطونا نبته واحده اخرى جديده. كومون؟ بهاد لا ميثود. داكور. دونك cycle de développement, vous avez ici هاد لا بلونت سميتها بوليبود. سي اون فوجير. دونك شنو كنلقاو فيها؟ تلقاو فيها ان ريزوم، هي واحد لا تيج ساق تحت ارضيه وكيكون فيها لي فوي. هذه كامله شحال من فوي عندي هنا؟ جوج. كل فوي مقطعه على شكل لوب. داكور. كل لوب غير كل شرطه هنا في تحت منها كاينين بزاف ديال لي سبورونج. ملي شاك سبورونج تينضج تيولي ماتور يليبير بلوزيور سبور. هما هاد لي سبور تيمشيو وتيطيحو في الصول وتينبتو جيرم. ملي تينبتو كل واحد فيهم تيعطينا بروتال، هاد النبته الصغيره. هاد البروتال فيها دو زورغان، فيها لي زورغان مال اي لي زورغان فيميل. لي زورغان مال كينتجو لو غاميت مال، و لي زورغان فيميل كينتجو لو غاميت فيميل اللي هو لو زوسفير. اش كيدير هذا لو غان مال؟ تيليبيغي في الماء لو غاميت مال، تيليبيغي لي سبرماتوزويد وكيمشيو عند لو غاميت فيميل اللي هو لو زوسفير وتيتلاقاو. ملي تيتلاقى لو غاميت مال مع لو ووسفير كتوقع لا فيكونداسيون. لا فيكونداسيون كتعطينا ان نوف، وهاد لوف تيكبر مع الوقت تيولي يخرج منه اون جون بوليبود، واحد النبته صغيره. اش كيوقع النبته الصغيره؟ تتكبر. ملي كتكبر ترجع اون غروند اون بوليبود اللي هي ادولت. داكور. وتعاود نفس الشيء. دونك هذا كيفاش كيكثروا لي بلونط سون فلور. اش تيستعملوا les sports. D'accord? Donc, je vous remercie pour votre attention. N'oubliez pas de partager la vidéo avec vos amis et abonner à la chaîne SVT PIC pour comprendre mieux les leçons de votre programme. Et la vidéo prochaine, Inch'Allah, on va expliquer comment se fait la multiplication asexuée. كيفاش النباتات تيتكاثروا بطريقة لا جنسية. D'accord? On se verra dans la vidéo prochaine, Inch'Allah.